الحاجات المزيانه باش نلقى لكم. ميرسي beaucoup على خاطر idée باهي برشا، انا شخت عليها. شخت عليها. اي، شفتها تصويرتك انت مع تصوير، تحب ديما تحط تصور مزيانين. بديت. عايز ما تحبوا تشوفوا محمد منسيه، ادخلوا على تونيتيوب. كيف كيف سي هشام رستم زاد شفتك موجود على ال plateforme هذايا تونيتيوب، اي، وموزعه واعمالك على التونيتيوب. voilà، donc هذه c'est une plateforme gratuite. gratuite. vous pouvez faire des partages gratuitement. على نحن الناس الكل نحبوا، مش نحبوا ال nombre de vues يزيد. صحيح. مش نحبوا. يعاوننا حتى في الخدمه، à part انه يعاون مليح، خاطر انا توا dernièrement ال préparation هذه عندي فما des vidéos باش نعملهم concernant sport، concernant nutrition، كل شيء. ال plateforme هذه باش تعاوني على الاخر ايمانكم، حتى باش توصل صوتك للناس الكل، معناها مش كان في تونس بركه، تنجم تكون في افريقيا، الدول العربيه. juste تاخذ ال lien تاع الفيديو. حاجة سهله. اي، سهلة على تحط ال lien تاع الفيديو، تحطه على التوني تيوب وتبارتاجي لك، même تكون des reels vues. وكاو ان شاء الله جاي خير فيها. ايش عملت فيها انت برجول؟ والله انا اوصلي، انا راني اكثر حاجة توقفني كي تبدا فما حاجة ال complication. عرفت ريت الصغار تو تحسهم جنون، تك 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 يشدوا التليفون. انا كي تجيني مثلا تقول لي plateforme، الحقيقة انا هذه بالحق très facile. فما تاخذ ال lien تاع الفيديو نتاع، تدخل ساعة ال Google Store، télécharger يونيتيوب. ايمان، tu n'es pas obligé باش تيليشارجيها. انا كي حطيت الفيديو، حطيت juste كتبت يوتيوب و tu te connectes via Facebook ولا كل شيء. aussi facile. directement تحط email و mot de passe ولا تدخل directement بالفيسبوك et tu copies le lien de ta vidéo، que ce soit انت حاططها على يوتيوب ولا اي فيديو، وتلقاها. وتلقى روحك تزيد في الناس الكل لوجوا على ال partage. و des vues. عرفتك اللي نمشيو لصحابنا، بربي امان بارتاجي لي، بربي اعمل لي partage. tu as une possibilité de faire des partages. plateforme باش تعاونك باش تبدا من zéro وتطلع معاك. و y a beaucoup de personnalités معناها موجودين وقاعدين ils font des partages sur cette معناها cette plateforme. حاجة تونسيه، احنا ديما نحبوا نشجعوا الافكار التونسيه. شو اسمها؟ تونيتيوب؟ تونيتيوب هي تونس، هو معناها le Tunisien اللي نحييه، c'est un معناها اللي حاجة عجبتني، c'est un Tunisien، donc سميها كان مش يسميها يظهر تونس تيوب. bon، في الاخر ولات توني تيوب، TUNI تيوب. donc واحد يدخل في ال site هذاك. voilà، sur يوتيوب يلقى روحه معناها عنده un nombre de vues محترم جدا، ويتحط له في الفيديو الاولى للناس، خاطر توا الناس الكل نحبوا معناها اول حاجة انت تشوف est-ce que c'est une vidéo intéressante، باش تشوف ال nombre de vues. يعني انا نعطيكم في حل حلو برشا برشا. فما application. فما application تهبطها على ال Play Store. voilà، توني تيوب، et c'est gratuit. نموتوا احنا على ال gratuité توانسه. Donc, tu peux avoir de la notoriété et en plus un nombre de vues. عندك رسالة زادت تبلغها وتعبت معناتها حاجات. voilà. تفيد العباد. مثلا سي هشام، والله c'était l'occasion de دخلت شفت sur توني تيوب معناها quelques vidéos نتاعك انت. c'est une occasion aussi de voir معناها، et فما plusieurs معناها تلقى des catégories، مثلا تنجم تلقى les films، المسرحيات، مثلا محمد منسيه c'est في sport، عزيزه حسيني في ال coach de vie، انا en principe في اليوغا، نهبط des vidéos في اليوغا. donc voilà، c'est très simple en fait. y a احنا نحبوا نعلموا لكم راهو فما la prospérité، موجود، كل شيء موجود، juste احنا نلوجوا والا ça existe. le fait انه انت tu trouves quelque chose où partager معناها tes vidéos من غير ما تقعد تكلم صاحبك امان بارتاجي لي ولا عمل لي j'aime ولا عمل لي like ولا عمل لي vue. C'est fait très simplement، très naturellement. يونيتيوب. En plus فما برشا معناتها un nombre d'abonnés قاعد يضاف، معناتها c'est une occasion باش العباد تعرفك اكثر وتكون عندك audience اكثر. هذا اللي لوج عليه الناس الكل، نحب ولا نكرو. انت شنو نشوفك ناشط على les réseaux sociaux محمد منسية؟ توا بديت والله، توا معناها ما عنديش في ال préparation هذه، خاطر عرفت قيمة ال social media في ال sport نتاعنا surtout. ديما نحكي لك في اللي انا نعيش فيه. لازمك توصل ال activité اللي تعمل فيها، توصل العيشة نتاع ال sportif للناس الكل باش ينجموا يقدموا وينجموا ياخذوا اللي حاجتهم بيه، على خاطر ال sport. bodybuilding بصفة عامة حياته صعيبة شوية، وفيه برشا دخلاء، وفيه برشا ما يتقال وبرشا ما يتحكى. donc نحاولوا انه نوصلوا احنا منك ك des athlètes ولا ك des coachs باش العباد تتعلم والعباد تاخذ منا. donc لازم ال social media بصراحة معناها. Voilà، هذا c'est une plateforme، que ce soit انت تحب تعمل معناها عندك une vidéo انستغرام ولا فيسبوك ولا يوتيوب، تنجم tu la partages، تولي عندك un nombre de vues اكثر وتولي عندك un nombre de partages اكثر. يونيتيوب، هذه كانت ال bon plan pour aujourd'hui. نخرجوا مع ترتيحه musicale وراجعين. دوبامين، دوبامين مع إيمان سويلمي، عزيزة الحسيني وهشام.